واحد déjà راه يستنى فيا في البيرو باش ندير له l'entretien. هو يستنى باش نطرح له اسئلة عاديه، وانا راح نهبلو بواحد les questions bizarres bizarres اللي عمره ما يستناهم، ونشوف la réaction تاعو. السلام عليكم، ça va؟ vous allez bien؟ تفضل. دقيقة برك، دوك يجي ال directeur تاعنا parce que l'entretien يندار معاه. انت اللي عيطتي لي اخويا؟ non non، ماشي انا اللي هضرت معاك. شنو؟ ça dépend انت واش postulit. postulit مع شوفير. اه OK. je sais pas. لا كاين mieux. خلاص، دوك يجي نشوفو. سلام. سلام monsieur، ça va؟ ça va، لاباس؟ هذا تاعو؟ non non، هاوليك سير. هات لي شوف. ça va que ça va، CV تاعك انا ماك بصح هذيك اللي جبناها البارح. قريت في la fac. راه ايه، هذيك اللي جبناها البارح ثاني تحوس على ال poste تاع الشوفير مريم. كيفاش؟ ال société كاع راهي نسا. لا. ها واش ندير لهم انا؟ اللي النساء هما اللي قاريين وهما اللي يعرفوا، واش ندير لهم؟ شو قاري السيد، الله يبارك. حتى هي قاريه. هي لو كان طيح هي en panne، انت شوف من هذاك ال côté، لو كان طيح هي en panne، le cas هذايا واش دير؟ انت اللي تقول لنا، هضر لي كلش كون. لا لا، par rapport ليك نتايا. لا لا، هي انت اللي تقول لي، انا نسمعك. وشنو هو؟ انا نسمعك. هي طاحت en panne. اسمح لي. معليش معليش، صحيح، هي طيح en panne. نقول لك هاي طاحت en panne. اسمح لي اسمح لي اسمح لي، حنا نسالوا وانت اللي تجاوب. راسو est-ce que انا انت اللي تجاوب هذه، انت اللي تجاوب عليها. 99% ما تعرفش، 1% تكون تعرف. تسمى انت ضد المراة؟ مانيش ضد المرأة، المرأة لهنا في الجزائر 99% ما يعرفوش la mécanique، ما يعرفوا والو في ال carrosse. انا اسمع، شوف، لهنا راه عندنا شخص راه ينفي على المرأة، وينفي على المرأة باللي هي تقدر تكون إلى جانب الرجل في كل مهامه. لا لا، ما قلتلكش non، المرأة حتى الميكانيك اللي راك تقول عليها. logiquement يطيح في الجزائر بركا. agression، شكون اللي يسلك راسو، راجل ولا مرأة؟ طاح الدار معاه. صح، في بلادنا بركا، مانيش محامي. ماشي agressif. نطرح له اسئلة ساك، اسئلة واحدة اخرى. خدينا بزاف الوقت دايوغ. خدينا الوقت، نطرح له اسئلة direct. نشوف شي هذا ال CV، ميلي CV، عندك اسئلة نطرحها لك ليه عليه وانت جاوبني. bien sûr. الشريط الساحلي تاع الجزائر قداش فين كيلومتر؟ في بالك 1800، dépasse 1800، 1600 هكذا. تقول أنا 1600 هكذا. صح. أول رئيس للحكومة الجزائرية المؤقتة؟ بن بلة. متأكد؟ فرحات عباس، فرحات عباس. فرحات عباس. نهر النيل وين موجود؟ مصر. متأكد باللي في مصر؟ السودان. أه؟ السودان ومصر يا اخي، صارت هذيك باش يديروا voilà، السودان ومصر، juste، هادو juste. oui. هادو juste. صح، نزيد لك سؤال. صح، الجزائر لعبت مع فرنسا في ال 75، est-ce que ربحوا ولا خسروا؟ ربحوا باينة. ربحوا باينة؟ متأكد؟ 100%. مليح، كل شيء صحيح. مشكل لا تعود عندنا واحد يجيب الصحيح يولي لنا مشكل. اه mais c'est pas، لا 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 monsieur، راني شفت les caméras. سبحان الله، j'ai vu هاي لك les caméras، سبحان الله. عطيني نشوف. انا شكيت parce que déjà راه يجيب juste، و parce que انت من الاول بديتي في la défense تاعو. تعرفيه؟ قولي نعرفوه. احنا قلنا تفاهمنا باللي كي يكون واحد نعرفوه نبدلوك، ما تجيش انت تعرفيه. نعرف، واش تعرفني؟ نعرف. ها كي هنا قاعدة شما توريلو، ورات لك. بصح انت في بالك نقدر نفهم هاد les mots هادو؟ شوف ال CV تاعي. دوك تتحشم. شوف ال CV، est-ce que وراتك ولا ما وراتلكش؟ كون صريح. انا نحكمها وراتلك اليوم الاخر، اخر يوم عندي. لا ما وراتليش، ما وراتليش. 11 بعث لي هذا. نحكي موالف دير les entretiens ولا jamais؟ يا ربي. ها؟ ما ندير entretien. هكذا ولا différent؟ هكذا différent. فاش la différence؟ la pression. هنا كاينه la pression؟ كاين la pression. كاين شوية ضغط عليك. ضغط بزاف. من عندي انا ولا من عندها؟ من عندك. jamais داروا لك caméra cachée؟ non. la première fois؟ la première fois. اه bon. Caméra cachée. خداوي دحمان. انا استاذ. مرحبا بك. الله يحفظك. Ça va؟ استاذ، والله الحمد لله. يا شكون هو خداوي دحمان؟ Je suis un technicien supérieur en froid et climatisation. Deuxième année universitaire génie électrique. Bon, j'ai travaillé beaucoup de choses. La clim centrale, l'électronique, l'électroménager et tout type de choses تاع électronique. أي عفسة عندها علاقة مع l'électronique نخدمها. ان شاء الله، الله يبارك، وان شاء الله ثاني تلقى poste خير الله وخير يستر. هكذا تفرح به. وانا نقول لكم باللي grâce à emploipartenaire.com monsieur خداوي دحمان قدر يستفاد من متابعه خاصة للبحث عن العمل. انتم ثاني تبعوا les candidats piégés تاعنا وحوسوا في ال site تاع emploipartenaire.com، وانتم اصحاب الشركات بالذات وظفوا هذا الشباب اللي عندهم مستوى كيما هذا وما تخليوهمش هكذا دائما des chômeurs parce que يستحقوا فعلا هذه المناصب. وضح كلامك بأمثلة تتكلم على الإنجازات والأهداف اللي قمت بها في المسار المهني. تقدر تتكلم على تجارب كان عملك فيها متميز.